معكم فيصل كناري toujours. هاد la vidéo درتها spécial لحمو ليلو pour demander les excuses parce que وصلنا بعيد، رحنا بعيد بزاف كاع. وكاينه وحده دمرتني، شغل هضرت لي واحد الهضاري مع la vie privée تاعها، حاجة منا. en fin de compte كي حوست نفهم انا، ما كي شيرشيت ودرت لقيت غير تكذب، غير كذبت عليا وصاي، غير بنعاني باش الشيره تنحرق وصاي. وماذا بيا s'il vous plaît mes amis، كل واحد زعما اللي دار la page، اللي دار تصاويرها منا، يطلب السماح، قال سمحي لنا منا، parce que l'histoire vraiment راحت بعيد. انا ما كنتش على بالي بلي غادي نوصلوا كاع كيما هكا. حنا رانا بين éviter المشاكل، ما خصناش الحس. غادي نطلبوا منها كاع السماح parce que vrai زعما انا راني مستعرف باللي خسرت معاك، وزعما راني عارف باللي ضريتك، ضريتك تاع بصح كاع، وهذه راني مستعرف بها. والانسان قلبه ابيض ما يشدش الحقد منه، وهذه هي. وكاينه حاجة اخرى تاني s'il vous plaît mes amis، هذه اللي راكم تكاميرو في هذه اللي فيها السيده، parce que الهضرة راهي عليا انا، راهم داخلين معايا فيصل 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 فيصل. دروك انا رجعوني، دروك انا نحقر النساء، رجعوني نعاير النساء ونحقر النساء. هذيك كي راكم ديروا les vidéos ماذا بكم ما تهضروش في اسمي، parce que راهم يجوا عندي يقولوا لي، عيطوا لي في التليفون: الو فيصل، تعرف فلانه؟ علاش كاين من الناس تهضر غير عليا، surtout مع هذيك اللي راكم تقولوا فيها السيده. الناس تعيط لي في التليفون من البلاد من partout، نحرقت. اللي يدير فيديو عليها ما يهضرش في اسمي ماذا بكم. غير هذا ال message ثاني بغيت نقولها، وهذه هي. وحمو ليلى سمح بيناتنا، وهذه غلطة صرات والإنسان يغلط. حنا وصلنا بعيد بصح دوك نصحو غلطتنا إن شاء الله، وما كان والو. كيما البارح كي اليوم، toujours نقعدو نضحكو ونزعقو منا، هذه هي. ونموت عليكم كاع les amis تاع الفيسبوك. وكيما وصيتكم s'il vous plaît، s'il vous plaît، كل واحد زعما كاع، ماشي كاع كل واحد، بصح اللي تنجمو، اللي ينجم، بصح اللي ما بغاش معليش. المهم اللي زعما اللي راه باغي، اللي زعما بغرضه راه باغي يدير un petit vidéo، قال سمحي لنا وهادي وهادي، زعما غير باش نصحو غلطتنا وصاي، parce que وصلنا بعيد بزاف، زعما مرقناها، زعما شغل كنا كل يوم كل يوم شغل ال sujet غير عليها غير عليها غير عليها. الناس كاع سمعت بها، وواحدة اللي عطاتني les renseignements ماشي كاع نيشان، شغل زعما شغل كذبت عليا، قالت لي هاك منا دمرتني. Bon حنا غادي نطلبوا منها السماح، وهذه هي. والسلام عليكم وربي يحفظكم.